صاحبتي ضربتها فاطمة، نضربها انا. نضربها. نضربها. نضربها نضربها. ما تمد يدك، ما تمد يدك. انت ليه بتضربها؟ عم ضربتني لانه مبسوطة؟ طيب. بتدافع عنها مبسوطة؟ تبي تدافع عنها بعدين. طبعا بدافع عنها. اختي بدافعش عنها. نضلك معها؟ انت اختي وهي وانت اخويا واختي وانا اخوك اللي انت عايزينه. ما بعرف في هيدا؟ عم بقلبك. افلك بيبسي حتى هون شباب مين عم دخلت. بقلبه؟ لا عم تضربني. دايما بيتخانقوا، دايما بيتخانقوا. يا الله لا لا ما تتخانقوش. مين عم بقلبك؟ مين عم بقلبك؟ كمان كمان مين عم بقلبك؟ كمان. sorry يا زينب. ولا مجنون، عن جد مجنون. مجنون. نور طلع عملت لي وين الستيلو؟ مجنون بهالعيون. تحسيها غنيته، عرفت كيف؟ حبيبي. ليك شفت الروبورتاج انا ومحمد باش؟ ظريف ما؟ باش نقتله. ظريف ما سليمان؟ باش نكور. كثير يا الله، كثير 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 كثير. احنا ما كناش. ظريف، اسمع، ظريف ولا مدينة؟ راسي وجع. زينب عافاك please. شنو ندير؟ انا نهضر معاه هو على اساس انه غيسمع ليا. السلامة. شو؟ sorry؟ ما راح تسمعني اذا حكيتك. قالت لي please احكي معه ما يضربني. قالت لي انت وياها. والله؟ خلي يجي احمد من طبعا يجي يقتلك. مش من المغرب احمد. مش من وين احمد؟ السعودية. بقى موسم من السعودية من هون. سلام الاحباب. شو سائلة يا زكي عن جد؟ مش معقول. ديري الايد، ديري الايد. صحي صحي صحي. اضرب شيل. عم تحكي انت على استاذ خليل، مش قلت كلمة. شو استاذ حطوا لي انا في الفيديو انه بقول هاي استاذ؟ ما هو لا، عم قالوا لي على تويتر وحده كتبت لي مرحبا استاذ، انا انه مرحبا استاذ عادي entre parenthèses سكينة style. مرحبا استاذ. مرحبا استاذ. مرحبا استاذ. بعتونا فيديو امبارح طقونا ضحك. يا طقونا ضحك، طقونا ضحك. انا وزكي قاعدين انا حاطين راسي وراس سكينة على اجسام صغيرة صغيرة عم نرقص. مش معقول. طقعوني ضحك. حكت اول شيء، حكت شيء هي شو قالت؟ ايه قالت انه بحبكم وهيك وشي. اول شيء حطيت راس سكينة، قلت انا هيدي شيء فيديو هيك، اول شيء صوره يعني راس سكينة على جسم. ايه وبعدين هي تحركت سكينة طلعت انا من وراها. شو هذا؟ شو بلا اشكالي ما انا موديل، انا افتح ايدي واجري مع بعض على الاخر. يا الله شو ضحكت. وشو جابك قد ساعة هلا؟ عايد. ايش عملتوا انتوا؟ وين رحتوا؟ استاذ. قصك انت.